السلام عليكم يا شباب. النهارده الحلقة ال21 من قصة حاكم الوحوش. يا رب تعجبكم، ما تنسوش اللايك والاشتراك وصلوا على النبي، ويلا بينا نبدأ الحلقة. تبتدي حلقتنا بإن سوهو مشي ناحية هيرو وهو مبهور، وده خلى هيرو يتصدم. سوهو قال له فزعتني. هيرو بص له وهو مستغرب ومش فاهم، لسه عايش؟ كان غضب الملوك صح؟ قبل ما يفهم ايه اللي بيحصل سوهو كمل يقرب. انت لسه تقدر تتحول؟ هيرو بصعوبة سأله ايه الحاجة اللي استخدمتها عشان تبقى بالقوة دي؟ ايه اللي استخدمته عشان ترجع تاني؟ سوهو سمع بس مش فاهم ولا كلمة. مش فاهم انت تقصد ايه بكلمة ترجع؟ وده مش الغرض، دي مهارة اسمها بركة الغابة. اول ما سمع كده هيرو اتفاجئ. مهارة؟ بتقول ان مهارة عادية ممكن تعوض اكسير؟ سوهو ابتسم وقال له ايوه، دي مهارة بمستوى اكسير، تقدر ترجع الطاقة والمانا في 5 ثواني. لما هيرو شاف وشه في اللحظة دي بدأ يخاف، العرق نازل منه زي المطر. انت لسه بتبتسم؟ سوهو واقف ثابت ومش عارف هيعمل ايه بعد كده. فجأة هيرو وجه له ضربة برجليه على وشه وهو بيزعق. انت فاكر ده لعبة؟ ظهر قدامه لوحة معلومات، الوحش هيرو، الوحش الشاب. استغرب وقال وحش؟ لكن قبل ما الضربة توصل له سوهو ما اظهرش اي خوف، وقف بهدوء واستقبلها. وهو بيكرر الضربة برجليه هيرو قال الكوكب ده ممكن يتدمر بسببك. وبعدها ضربه بقبضة ايده وكمل. ومع ان كده لسه ابتسم رغم سيل الضربات، سوهو ما ردش، رفع ايده يحمي وشه وقال بسألك. فجأة زعق بموت. في اللحظة دي سوهو رفع عينيه اخيرا وقال واضح انك مش بالقوة اللي فاكرها. وبعدها رفع رجليه وضربه ضربة مباشرة في وشه ووقعه لورا. وكمل وقال له يبقى خطتك اللي بقالها 500 سنة باظت بسببي، يعني الكوكب هيتدمر صح؟ عمل دوامة لفت حوالين هيرو بإحكام وقال يبقى تدمير الكوكب ده بسببي ولازم اموت بايدك صح؟ رفع ايده وزعق وقال له مش كده. هيرو سكت وما بقاش عارف يرد، غمض عين واحدة وقال بهدوء ايوه. الدوامة كانت لسه بتلف حواليه بعنف. سوهو رد وقال ما دام عارف يبقى موت. بعد ما خلص كلامه طلع حجر غريب وحطه في ايده وقفل عليه بقوة. الحجر اتكسر بسرعة وظهر جواه نواة بنفسجية. فجأة قوة غريبة جريت في جسم هيرو، رفع راسه وصرخ للسما انت دمرت كل حاجة. كان في قمة غضبه. تعرف انا عملت ايه عشان اوصل للمستوى ده؟ ازاي واحد زيك يتجرأ؟ افتكر يوم من طفولته لما كان بيتفرج على فيلم بطل خارق، كان بيزعق هما كسبوا، ماتشانو اتدمر، البطل الاسطوري انتصر. وشه كان مليان فرحة وهو بيقول في نفسه بطلي كسب، انقذ العالم. لكن الفرحة ما كملتش. فجأة البطل وقع على الارض، الاطفال سكتوا والخوف بان على وشوشهم وهم بيصرخوا. دم نازل من بق البطل ببطء، وكل حاجة حواليه اتحرقت وبقت رماد. في نص صدره نور ظهر فجأة ومعاه صوت. جه وقت تصليح كل حاجة. الاطفال وقفوا مش مصدقين وقالوا مستحيل. الصوت كمل وقال الكل هينسى البطل الاسطوري، بس ده عادي، المهم ان اللي بتحبهم يقدروا يعيشوا بسعادة على الكوكب الجميل ده. الاطفال عيطوا لما شافوا بطلهم مات. نور طلع من صدره، حجر روح البطل الاسطوري بيرجع الزمن. لو ده حصل هيبقى مختلف عن باقي الاطفال. لكن هيرو كان مبسوط وقال عادي يا بطل، حتى لو الكل نساك العالم محتاج يفتكر بطل واحد بس. رجع للحاضر، وفي نفس اللحظة اخد ضربة قوية برجل سوهو في وشه وما قدرش يتفاداها. جسمه كله طار لورا واتغرز في الارض براسه. سوهو قال مجرد مجنون. هيرو حاول يهدي نفسه، مد ايده وغرز مخلبه في الارض عشان يوقف جسمه. دم خرج من بقه وخلاه يكح بقوه. عينيه الحمراء كانت بتبص لقدام وجواها الخوف بدأ يظهر. بص على سوهو اللي واقف قدامه وقال في نفسه هو قوي زياده، حتى بعد ما اتحولت لوحش ما قدرتش اهزمه. ده ايه ده؟ عادي اقدر ابدأ من جديد. اول ما قال كده سوهو نط عليه تاني وضربه برجليه على دماغه. لحسن الحظ لحق يرفع دراعه وصد الضربه، وسأله وقال ايه الهبل اللي انت بتقوله ده؟ من قوه الضربه هيرو رجع لورا. سوهو ما كملش وقته وفضل يهجم عليه ويضربه ضربات متتاليه وهو بيزعق خطتك فشلت مش بسببي، من دلوقتي انا هعرفك يعني ايه واقع. هيرو ابتسم باهتمام وقال ايوه كمل كلامك، قول لي كل اللي تعرفه. فجأة ظهر قدامه لوحة معلومات، تحميل محاكاة 7 ل 8%. بص على الحجر اللي وصل تحميله ل 7% ل 9%، وقال بهدوء ورضا ممتاز، فاضل شوية بس، اتعافى اللي جاي قوتك هتبقى بتاعتي. عينين هيرو لمعت بشر وهو بيكمل وقال وهمتص روحك قبل ما ضربة سوهو الجاية توصل له. بدأ يرد الهجوم، زعق وقال البطل اللي هينقذ العالم ده لازم يكون انا. سوهو ما اهتمش خالص، رفع ايده لقدام وقال بهدوء الواقع. اول ما هيرو شاف اللي بيحصل اتجمد مكانه وعينيه وسعت. في لحظة ايد سوهو اللي مغطيها بفرو تقيل اندفعت ناحية وشه مباشرة. سوهو اتحول بالكامل لدب بني ضخم، وضربة واحدة منه خلت هيرو يتحدف لورا. سنان هيرو الامامية اتكسرت والدم نزل من مناخيره. اترمى بقوة في حيطة صلبة وعمل فيها حفرة كبيرة، وبعدها اتحدف منها لبره. رجع لشكله البشري وفضل يتدحرج على الارض قدام عيون المصابين اللي حواليه. بصوا لبعض بدهشة وقالوا بص ده هيرو. كان مرمي على الارض وهدومه متقطعة. فتح عينيه بالعافية وتم
طمطم وقال قاتل ده، الحجر الازرق اللي في ايديه كان اتكسر. شتم بغضب وقال اللعنه. في عينيه اللي مليانه دم بدا يظهر ظل نسر ضخم. حاول يفتح عينيه اكتر عشان يشوف بوضوح، لقى سوهو قدامه بجناحات ضخمه نزل عليه من السماء. هيرو فضل يقول لنفسه حجر المحاكاه، وفي اللحظه دي سوهو قرب. هيرو جز على اسنانه وساله انت شفت العالم الحقيقي قبل كده؟ سوهو رد وقال له كلام فاضي، السبب انك ما تعرفش تنقذ الارض وقت الفوضى، انك كنت ضعيف بس. اول ما سمع كده عينين هيرو احمرت ووشه اتشد من الغضب وقال له اسكت يا غبي. سوهو كمل وقال ما تظهرش في منطقتي تاني والا هقتلك. هيرو ابتسم بسخريه وقال 95% من البشر هيموتوا في نهايه العالم، وانت كمان هتموت قريب يا ولد. اول ما سمع كده سوهو اتعصب، قبض ايده وزعق وقال ليه ماضيك يبقى مستقبلي انا؟ هيرو اتفاجئ وهو شاف الضربه جايه عليه وقال ايه ده؟ الكلام كان بيرن في دماغه، واحد عايش في الماضي ملوش اي مستقبل. في نفس الوقت في مكانة شوشوان صوت الاخبار كان شغال. رغم ان هيرو كان مغمى عليه، سوهو اتحول لنسر وطار ناحيته. وشها كان فيه تعابير مش مفهوم وهي بتفكر ليه. افتكرت الليله دي في المستشفى لما سالته بصراحه ليه ما ينفعش. سوهو لف وشه ناحيتها وقال ببرود عشان انت لسه ضعيفه. الكلام ده لخبط تشوشوان جدا، وكمل وقال لو قوتنا مش متوازنه كل حاجه هتقع بسهوله. لما افتكرت ده وشها اسود وتمتمت وقالت الحقير ده قال كده، في دماغها صوره سوهو مع المغنيه اللي ظهرت في الاخبار رجعت تاني. خرجت بره وقالت كله كلام فاضي. تاني يوم اخبار انتصار سوهو انتشرت في كل حته. انتصار ساحق لبارك سوهو، اكتر من 48 الف ضحيه في ساحه يو، المصنف الاول عالميا بشكل غير رسمي. بارك سوهو يتبرع بكل ارباحه لليابان. اهالي الضحايا بيرفعوا قضايا على هيرو. هل مازال امن؟ البطل هيرو فقد الوعي لمده اسبوع كامل. في عقل هيرو صوره سوهو المرعبه ظهرت وهو بيقول ما تظهرش في منطقتي تاني والا هقتلك بجد. كردو وشه اتغطى عرق ساقع. اللي عايش في الماضي ملوش مستقبل، ما قدرش يستحمل اكتر. امن على السرير مفزوع وهو بيشتم. بص حواليه وما كانش فيه حد، بس اوضه فاضيه وساكته. اتنهد بتعب وقال لنفسه مستشفى؟ انا بقالي قد ايه هنا؟ بعدها بص على الموبايل اللي على الترابيزه. الشاشه كانت فيها خبر وصورته وهو نايم على سرير المستشفى. بارك سوهو بيتبرع بكل ارباحه. الضحايا يقاضون هيرو. غضب شعبي. وزاره الدفاع ساكته. البطل هيرو لسه بيتعافى بعد اسبوع. تحت الخبر تعليقات كتيره جدا. اليابان انتهت المره دي بجد. ليونج كوري. دي كانت مباراه بين كوريين. اليابان عمرها ما بتخسر يا جماعه، دي خساره واحده بس، مفيش داعي للمبالغه. بارك سوهو اللي اقوى زياده، ده حتى اتبرع بكل فلوسه. احنا خسرنا في كل حاجه، ما كانش المفروض نسمح لليونجو يهاجر. ايوه صح، انا خسرت بيتي بسبب كوكب ليونجو. التعليقات دي مقرفه. نسيته كل مره اللي هيرو حارب فيها عشاننا، يمكن من الاول كان جاسوس كوري جنوبي. هيرو قرا الكلام ده وابتسم بسخريه، وبعدين وشه اسود وقال منافقين. في اللحظه دي اوكو فتحت الباب ودخلت. اول ما شافته صاحي وقاعد على السرير اتصدمت وزعقت باسمه. هيرو بص ناحيتها وهي جريت عليه وخطفت الموبايل من ايده وقالت ما تبصش. وشها كان مليان قلق وقالت تحاول تهديه، هم بس مصدومين عشان خسرت، كرامتهم اتجرحت. هيرو وشه بقى حزين وقال بهدوء مصدومين. وبعدها قال انا عايز ابقى لوحدي. اوكو سالته تاني انت كويس؟ وهي عارفه ان اي كلام منها مش هيفرق دلوقتي. سكتت وبصت له بهدوء. بعد شويه لفت ومشيت وقالت ماشي بس انا هاخد الموبايل ده، انت محتاج تهدى. ورجعت الاوضه هاديه زي ما كانت. هيرو بدا يقوم من على السرير، مشي لحد الشباك وفتح الستاره بهدوء وبص لتحت. تحت كان في تجمع ناس شايلين لافتات وبيشتموا وبيزعقوا. اتحمل المسؤوليه وادفع التعويض. اطرد الجاسوس الكوري الشمالي ده، اعتذر وامشي من هنا. هيرو وقف يتفرج عليهم من غير ما يعرف يقول ايه. بص عليهم كلهم وقال لنفسه كانوا زمان بيمشوا ورايا في كل حته، ومهما عملت عشانهم كله راح على الفاضي. وفجاه ظهر قدامه لوح اشعارات فيه صوره حجر كريم مكتوب فيه حجر المحاكاه مستوى 3. المحاكاه اتقطعت. قال يا خساره، لو كنت استحملت شويه كمان كنت هقدر انسخ كل حاجه من بارك سوهو. وبعدها رفع ايده لقدام واستدعى حجر احمر وهو بيقول حجر الرجوع. اول ما الحجر ظهر كل حاجه كانها وقفت والزمن كانه رجع لورا. معلومات الحجر كانت بتقول المستوى 2 من 724 يوم و10 ساعات و24 دقيقه و18 ثانيه. هيرو قال بالحجر ده اقدر ارجع الارض من 20 سنه. مادام كل حاجه خلصت يبقى مفيش قدامي غير ان ارجع واخلص على بارك سوهو. اقدر افعل حجر الرجوع كمان سنتين تقريبا، لكن لو ما قدرتش اطور لمستوى 3. وفجاه قبل ما يكمل كلامه مجموعه ناس اقتحمت الاوضه. هيرو بص لهم بدي وقال نوبوك. ابتسم وقال انت فوق كويس؟ هيرو رد وقال انا كويس، بس في ايه؟ نوبوك قال ببساطه اوامر من المكتب. هيرو استغرب وقال مش فاهم. رد عليه وقال له قالوا نجيبك معانا. ومن غير ما استنى رد هيرو كمل وقال توشيهيرو انتوا هنا ليه؟ هم حكوا راسهم بتوتر وقالوا احنا كمان اتطلبنا، قابلنا بعض في الطريق. كل ما كان بيسمع كان حاسس ان في حاجه غلط. وشه اتشد وهم كمان بقوا قلقانين ومش قادرين يبصوا في عينيه. هيرو قال في نفسه كل المصنفين في طوكيو اتجمعوا بامر، ده مش فصل مدرسه، الموضوع غريب. وبعدين قال استنوا بره انا هغير هدومي. نوبوك وافق وقال تمام، لكن اتشي اعترض وقال بحده لا تعالى معانا بهدوء، شيميزون وروكودو مستنيين بره. نوبوك حاول يوقفه وهو بيزعق. توشيهيرو قال اتكشفنا. نوبوك رد وقال فات الاوان نحل الموضوع بهدوء.
بهدوء. هيرو ابتسم بسخريه وقال انتوا الخمسه فاكرين انكم هتقدروا تهزموني؟ اتصدموا وقالوا يا كابتن دي مجرد تحقيق مبدئي، لازم تيجي معانا بس. هيرو سأله وقال تحقيق في ايه؟ وشه كان مخيف لدرجه انهم رجعوا لورا وهم بيتلجلجوا. هيرو قال في نفسه يوم المعركه وزاره الدفاع اكيد سجلت كل كلامي مع بارك سوهو، يبقى عايزين يعرفوا عن الحجر بتاعي. انتوا عايزين تاخدوا حجر الرجوع كمان صح؟ تحبسوني وتعذبوني مثلا؟ نوبوك اتوتر وقال لا مش كده كابتن، في حاجات ناقصه في التقرير بس. اتشي ما قدرش يستحمل وقال يا جاسوس كوري شمالي لو الحاجه دي موجوده مش المفروض تخدم الناس؟ نوبوك حاول يسكته وقال له اسكت، لكن خلاص مفيش كلام ينفع. عينين هيرو ولعت بالاحمر، رفع ايديه وكون كره طاقه كبيره وقال انتوا عديتوا الحدود واليابان هتدفع ثمن كل اللي عملته النهارده. اول ما سمعوا كده طلعوا اسلحتهم وهم بيزعقوا وقبضوا عليه. عينين هيرو كانت مليانه شر وقرون بدات تطلع من راسه. اللي واقفين بره سمعوا صوت عالي فجاه والدم اتنثر على الباب، صدموا وقالوا ادخلوا بسرعه. مسكوا المقبض لكن في اللحظه دي انفجار ضخم حصل جوه الاوضه، فك الباب وخلاه يطير. وقفوا مصدومين مش قادرين ينطقوا، عينيهم مفتوحه على الاخر. جوه الاوضه هيرو اتحول تاني لوحش متغطس بالدم، كل اللي جوه اتقتلوا مفيش حد فضل. سنانه الحاده كانت باينه وصوته مليان تهديد، انا خسرت مره واحده بس وفاكرين اني ضعيف، لو اي حد فيكم اتحرك رقبه توشيهيرو هتتكسر. نوبوك وقع على الارض من الرعب وقال كابتن. هيرو قطعه وقال ما تنادينيش كده، مين اللي امرك؟ نوبوك رد بتوتر وقال اوامر المفوض. اول ما سمع كده فكر المفوض هو رئيس مكتب اداره الظواهر الخارقه، دايما بيقف مع شعبه، اكيد كان متضايق من الاول انه مضطر يتعاون معايا، هو بيكره كوريا جدا. كل ما كان بيفكر غضبه كان بيزيد، عينيه لمعت بنور بارد، كان مستني بس اغلط عشان يهجم فورا. نوبو كمل وقال المفوض تو قال ان مش واثق من ولائك لليابان، وقال وقت ما فريق هيرو هجم زنزانه مستوى 7 مات 9 اشخاص، ولما ماتوا هل هيرو اتحول لوحش ولا استخدم قوته عشان يعالجهم؟ الحاجات والمهارات اللي استخدمها المره دي عمرها ما ظهرت قبل كده. وبصوت عالي قال وده معناه ان كل التقارير عن مهارات وادوات فرقه القتال مش دقيقه، ومين عارف يمكن مخبي حاجات المفروض تحمي البلد عشان مصلحته الشخصيه. نوبوك كمل وقال المفوض هو قال قبل ما يفتح لجنه تحقيق خاصه لازم يسال شويه اسئله الاول، مش عشان مش واثق فيك بس عشان يوضح اي شك. هيرو رد فورا وقال مش كده، تو عايز ياخد كل حاجاتي بس. كلام ده صدم وفتح عينيه بدهشه. هيرو كمل وقال واكيد وعدك يخليك قائد الفرقه الاولى صح؟ نوبوك ما قدرش يخبي الحقيقه، اتلجلج وقال الموضوع ده افتكر كلام تو عشان كنت جندي بحري قبل كده ولاك عمره ما كان محل شك، احنا محتاجين حد زيك. هيرو ضحك بسخريه وقال بشر اغبياء، انا شفت اليابان بتقع مرات كتير، كنت عايز ابنيها من جديد عشان موقعها المميز، بس واضح اني لازم الغي الخطه دي، جشعكم ملوش حدود. بصله وساله قول لي حاجه ايكو تعرف بالكلام ده؟ نوبوك سكت وما بقاش عارف يرد وغمض عينيه. هيرو زعق وقال اتكلم، اتخض ورد بتوتر وقال له هي عارفه. في اللحظه دي اخر امل عند هيرو اتكسر، مسك رقبه اللي كان قدامه بعنف وصرخ وقال يا اغبياء. اللي حواليه اتجمدوا من الرعب. هيرو بص لهم وقال شكرا على تعبكم يا نوبوك. اول ما خلص كلامه اللي كان لازم يحصل حصل. نوبوك قال بصوت ضعيف كابتن، وفجاه انفجار ضخم حصل، الركام اتطير في كل حته والدخان غطى المكان. تلفزيون الخبر كان بيتعرض وكيتا هيرو بعد ما قتل 2 من مصنفين اس هرب، 3 تانيين في حاله خطيره. الناس على النت كانت مصدومه، ده جنان، ماله هيرو ده بطل، انا شفته وهو بيحفر في الارض ويختفي جنب المستشفى. هيرو هزم 5 مصنفين اس، الحياه فعلا غريبه، بطل اتحول لمجرم في لحظه، مستحيل اكيد في مؤامره، ده مش بطلي. في نفس الوقت في مكتب اداره الظواهر الخارقه في اليابان راجل واقف ورا ظهره وايده متشبكه وباصص من الشباك وقال اللعنه، واحد ناكر للجميل، جز على اسنانه بغضب وقال عشان كده كنت بقول لازم نكون حذرين. كوريا اخدت واحد مرمي وخليته بطل ومجرد تهديد بسيط طلع انيابه، وبعدين بدا يهدى شويه وقال لا يمكن من الاول كان عامل مزروع من كوريا، وفكر وقال تمام كده كفايه اقنع رئيس الوزراء، ومن الحادثه دي لازم اخلص من كل السرطانات دي اللي منتشره في البلد واقدر اعمل ابطال اقوياء غيره. وبعدها نادى على كاتانو. تانو دخل بسرعه وقال اوامر يا فندم. قال له كلم كل الاذاعات والتلفزيونات والصحافه، بعد ساعتين هعلن عن قضيه اوكيتا هيرو في قاعه المؤتمرات. في مكان تاني الجرايد كانت مليانه اخبار عن سوهو. العنوان الاول سوهو اقوى انسان على الارض، تاني تعزيز فريق الحمايه، وكان في صوره لسوهو وهو بيدرب فريقه، تالت بيقول وجانج بول منطقه 13 في سول موقع منتظر، الرابع بيقول جزيره باسم سوهو وجمعيه الحمايه بتركز على تحليل منطقه وجانج بول، الخامس بيقول جمعيه الحمايه في المنطقه 13 بتحلل المواقع المخططه، المستثمر بارك كمان داخل في المشروع، وفي خبر تاني بيقول فارس التنين بارك سوهو يتحدى عالم الملوك. في نفس الوقت هاندونجو كان لسه مخلص قرايه الاخبار دي، وشه كان عليه اعجاب واضح، كان مبسوط جدا ان كل التوب 10 فيديوهات عن سوهو، وقال مذهل. وفجاه وقف كده شويه، في خبر شد انتباهه، بعد ما قتل هرب واختفى، وكمان خبر تاني بيقول هرب بعد ما قتل 2 مصنفين اس، صدمه سقوط بطل. وفي نفس اللحظه المذيع في الراديو بيقول مدير مكتب اداره الظواهر الخارقه في اليابان تو اعلن مؤتمر صحفي طارئ، تابعوا التفاصيل. على الشاشه تو قال بحذر هيرو جاسوس كوري جنوبي، شكوكنا بقت حقيقيه
بعد العمل الإرهابي الأخير ونطالب حكومة كوريا الجنوبية بتفسير. وبعدها خبر جديد ظهر، المتحدث باسم البيت الأزرق كيم يونج سوك عمل مؤتمر صحفي طارئ في البيت الأزرق. تصريحات المفوض هو ملهاش أي أساس، وحكومة كوريا الجنوبية بتعبر عن استيائها الشديد من الاستفزاز ده وبتقدم اعتراض رسمي. هان دونجو سكت فترة طويلة، بص لصورة هيرو قدامه وقال في نفسه هيرو اختفى، هو ممكن يكون المجنون ده؟ وفجأة قال هو ممكن يكون اللي سوهو سابه على حافة الموت رجع هنا. لكن رجع فكر تاني، لا مش ممكن، لو رجع عشان ينتقم وسوهو مش موجود زي المرة اللي فاتت. أول ما الفكرة دي جات له العرق نزل منه، مفكرش أكتر وجري بسرعة يدور على سوهو. سوهو فين؟ وهو بيجري ناحية الغابة كان بيزعق، وهو بيدور عليه اتضايق وقال الولد ده بيختفي ليه في أهم وقت؟ لو مش في البيت راح فين؟ في اللحظة دي برق أزرق غريب ظهر في السماء فجأة. هان دونجو لف بسرعة وبص عليه، أنا شفت ده قبل كده. ضربة برق تانية نزلت ومعاها صريخ جاي من الناحية دي، بعدها مجموعة ناس جريت طالعة من الغابة. واحد فيهم زعق لهاندونجو وقال له اهرب. هاندونجو اتفاجئ وقال هو المجنون ده؟ لف بسرعة وجري وراهم، المجنون ده بجد. لكن فجأة حد جري ناحيته. هاندونجو قال جايشيك. جايشيك سأله رايح فين يا هاندونجو؟ هاندونجو قال له هيرو شكله هنا. جايشيك اتفاجئ وقال له هيرو انت بتقول ايه؟ في بلاغ من فريق المراقبة ان في بوابة ظهرت. هاندونجو قال له بوابة؟ جايشيك اكد وقال له ايوه، زنزانة جديدة ظهرت والناس اللي كانت بتجري قالت ايوه ده اللي حصل. هاندونجو بص على المكان اللي البرق كان بينزل فيه وشاف حفرة. دي بوابة فعلا. اتصدم وقال الاحساس ده زنزانة مستوى عالي. النظام ظهر وقال زنزانة مستوى 7، طاقة البعد 7530، عدد البوابة 88، الوقت المتبقي 42 يوم. المجموعة كلها هاندونجو وجايشيك وقفوا متوترين قدام اللوحة. مستوى 7 و42 يوم بس. جايشيك قال بقلق الوقت قليل جدا، نقدر نوقفها؟ البوابة اللي فاتت كانت 120 يوم، عشان كده محدش اتوقع واحدة جديدة. لو انفجرت المكان كله هيتحول لأرض ميتة ومفيش حد هيعيش. نعمل ايه؟ ميزونج جين اللي كان قاعد على صخرة قال بهدوء نعمل ايه؟ الكل بصله بضيق. هاندونجو قال له يعني ايه؟ هنسيبها ولا عايزيننا ندخل نغزوها؟ جايشيك حط ايده على وسطه وقال المستوى ده صعب جدا. جونهو قال له مفيش حل تاني. هاندونجو اتوتر اكتر وقال انا مستوايا قليل. جايشيك قال وانا كمان، واتضايق وقال في وقت زي ده سوهو فين؟ هاندونجو قال له هروح اجيبه. جونهو قال له انا هروح ناحية المزرعة. ميزونج جين قال الراهب ده هيدور في الشرق. جايشيك قال انا هروح عند المدخل. الاربعة اتحركوا، لكن فجأة فار بني ظهر قدامهم. لما بصوا عليه اتكلم وقال انتوا رايحين فين؟ جونهو اتلخبط وقال عشان المنطقة 13. جونهو اتضايق وقال بلاش اسلوب القادة ده. ميزونج جين قال وهو متلخبط تحية البوظة. الفار قال مش واضح، ده مكان صيد اكبر يعني الخروج اصعب. الاربعة اتصدموا في نفس اللحظة. الفار حط ايده على وسطه وكمل وقال سبب الحكومة انها تختار المكان ده واضح، ده مكان واعد جدا. وبهدوء قال لهم حسوا بنداء البرية اللي بيناديكم. الاربعة ركزوا وجايشيك قال فجأة صح. الفار كمل وقال الفريسة الكبيرة قدامكم دلوقتي، مش المفروض نصطاد بقلب ممتن؟ هاندونجو كان متردد وقال ممتن بمستوانا الحالي صعب. الفار بصله وقال تخاف وتهرب؟ وبعدها قفل دراعاته وقال لو مش كده يبقى الحل الوحيد ترجعوا للماضي. اول ما قال كده ميزونج جين اتوتر. الفار كمل وقال انتوا فعلا عايزين ترجعوا للماضي؟ الاربعة ردوا بسرعة وقالوا لا مستحيل، طبعا لا، لازم نغزو الزنزانة. الحماس زاد عندهم فجأة. هاندونجو لف هدومه وقال يلا وشجعهم يتحركوا. ميزونج جين قال الراهب ده هيكون في المقدمة. لكن وهم داخلين نور ازرق غريب غطى الفار وجسمه بدأ يتحول لحد ما بقى انسان، عينيه كانت مألوفة. سوهو ظهر قدامهم وهو مبتسم وقال دي اول زنزانة مستوى 7، عشان كده هو ما كانش عارف المرة دي هتاخد وقت قد ايه. الاربعة اتكلموا مع بعض بسرعة واتفقوا انهم عشان يلحقوا لازم يحطوا خطة ويجهزوا اكل وامدادات. سوهو كمل وقال لهم ان عدد المنظمين الجدد زاد بشكل كبير ولسه في مشاريع بناء لازم تدار. قرار ان اول خطة ان ميزونج جين وجايشيك يمشوا معاه. ميزونج جين وجايشيك وافقوا فورا بجدية وبان عليهم الاستعداد والطاعة. هاندونجو قال بدي كنت ممكن ابقى في فريق المقدمة الاول لزنزانة مستوى 7 في كوريا، يا خسارة. لكن اللي ما كانش متوقع ان سوهو قال فورا تمام يبقى انت كمان يا هاندونجو تيجي معانا. هاندونجو بصله وهو متلخبط ومش مصدق. بعد ما وزع الادوار سوهو دخل مباشرة ناحية الزنزانة وهو بيستعجلهم. هاندونجو جري وراه وهو بيزعق وبيشتكي وبيحاول يوقفه. سوهو دخل الزنزانة بحسم وقال للكل يدخل بسرعة. اللي وراهم شجعوهم بصوت واحد، بس هاندونجو المبتدئ كان بيجري وراهم بخوف وبيطلب منهم يستنوه. الناس اللي ورا كانوا باصين بقلق ومش مصدقين انهم داخلين زنزانة مستوى 7. ميزونج جين ما قالش حاجة بس فضل يتمتم. مجموعة سوهو بدأت تتوغل جوه الزنزانة. هاندونجو كان لسه بيجري وراهم وبيطلب يستنوه لحد ما اختفوا واحد ورا التاني جوه البوابة، وفي لحظة كلهم اختفوا تماما. كان اول ما دخلوا مخلوق مرعب من الاموات اندفع عليهم فجأة وهو بيصرخ صرخة مرعبة. هاندونجو اتفزع لدرجة ان روحه كانت هتطلع وصرخ بصوت عالي. المكان اللي دخلوه كان ارض الموت للاحياء. الناس اللي بره اتصدموا
اتصدموا لما فهموا ده. القنوات الإخبارية بدأت تتكلم عن الزنزانة. بعد اليابان ظهرت أخيرا زنزانة مستوى 7 في كوريا الجنوبية، دي تامن زنزانة مستوى 7 في العالم والتانية في آسيا. وسائل الإعلام العالمية شايفة إن الحدث ده مهم جدا، وفي نفس الوقت المطارات الدولية كانت في فوضى كبيرة، الناس بتحاول تهرب بأي طريقة. المذيع قال تابعوا معانا اللي بيحصل جوه. المذيع كيم هيونج قال إن الوضع فوضوي جدا، راجل كان بيزعق إنه ملحقش يحجز تذكرة، وست كانت بتجري وبتصرخ افتحوا طريق بحري لأمريكا فورا. المذيع وشه كان قلقان وقال زي ما شايفين الوضع خرج عن السيطرة، وقال إن قسم المستيقظين عامل اجتماع طارئ يحددوا يعملوا إيه. وفي الآخر قال مجموعة من 3 منهم بارك سوهو دخلوا الزنزانة بشجاعة. في المقر صوت عميق قال واضح إن القنوات شغالة كويس النهاردة، كأنهم حاطين أجهزة تنصت هنا. تشوي سو قائد الفريق سأل قال له دخلوا إمتى؟ الرد قال له فورا بعد ما البوابة ظهرت. بص على اللوح وقال حاليا بارك سوهو وهاندونجو جاي شك جوه. واحد قال بقلق طبهم بي ودي وإي، تاني اتصدم وقال بجد خدهم معاه. واحد رد ببرود وقال هاندونجو عنده مهارة تسجيل الذكريات. تشو سو قال كويس، على الأقل يسجلوا فيديو للفرق اللي جاية. واحد اعترض وقال في فيديوهات كتير لزنزانة مستوى 7 على النت، لكن التاني قال دي مش مناسبة، احنا محتاجين حاجة حقيقية. تشوي قطع الكلام وسأل فرق القتال جاهزة؟ شاب رد وقال كل ال 13 فريق جاهزين للأوامر، بس حتى أقوى الفرق عدد المصنفين ايه قليل جدا، أغلبهم بي. الراجل قال بصراحة كده بنبعتهم يموتوا، الحمد لله انهم ما هربوش. وكمل بقلق وقال الوضع ضيق جدا، لازم نخلص الزنزانة 88 مرة في 42 يوم عشان نمنع الانفجار. الشاب اللي بالنضارة بص على التابلت وقال الفريق بتاع ليونج خلصها في 8 ايام، الوقت جوه الزنزانة بيعدي اسرع من الارض بمرتين، يعني هنحتاج حوالي 20 يوم نخلصها. تشيو سو فكر وقال يبقى لازم نخلصها مرتين في اليوم. واحد لسه مش مقتنع بسوهو حتى لو هو شاطر. واحد جنبه قال حسب التحاليل الحل الوحيد دلوقتي اننا نسيب كوريا. الشاب بالنضارة سأل نطلب مساعدة من النقابة؟ واحد رد وقال كلهم مشغولين بمواجهة عدد ضخم ظهر فجأة.